إيش وقت نسوي ريفيرال بالكف؟ واحد، إذا استمرت القحة عندي أكثر من 3 أسابيع، لأن بصورة عامة الكف اللي تسببها فيرال upper respiratory tract infection بالعادة ما تستمر أكثر من 3 أسابيع، فبالتالي ضروري هيج حالة يشوفها الطبيب خوفاً من وجود sinister pathology مثلاً اللانج كانسر أو التي بي. اثنين، إذا كانت الفيفر قوية يعني سخونة بالعظم مثل ما نقول بالعامية مع المليز والمريض يصف شعوره العام being unwell، أيضاً تحتاج نسوي لها ريفيرال. 3، الكف بالelderly and frail يعني بكبار السن واللي صحتهم على قدهم. 4، إذا مريضي كان عنده chronic diseases مثلاً diabetes سواء كانت type 1 أو type 2. ونخلي ببالنا ملاحظة مهمة جدا، المرضى اللي يستخدمون الانسولين راح يحتاجون يراقبون السكر بشكل مكثف، لأن غالبا الانسولين ريكوايرمنت راح تزيد خلال فترة المرض. 5، نكمل مع الكرونيك ديزيزز، الأشخاص اللي عندهم هارت ديزيز مثلا coronary artery disease، heart failure، أو إذا كان عندي uncontrolled hypertension، هذه الحالات أيضا راح نحتاج نسوي لها ريفيرال. طيب البلغم شنو وضعه وشنو تأثيره علينا؟ ننتقل الآن لنقطة رقم 6، colored sputum، زائدا أعراض انفكشن قوية معناها ريفيرال. على سبيل المثال عندي سخونة قوية أو ألم شديد بالأذن. ملاحظة مهمة، إذا كان البلغم ملون green yellow ممكن يكون فيروس وممكن يكون بكتيريا، وحتى لو كان بكتيريا إذا كان وضع المريض العام جيد أعراض الأخرى خفيفة ما راح نحتاج ناخذ أنتيبايوتيك، بالتالي ممكن نسوي له مانجمنت with OTC product. 7، blood in sputum، إذا كان يكون يقح دم هيموبتسيس فهذا طبعا ريفيرال، ممكن يكون rust colored كما في نيومونيا، أو pink frothy sputum كما في حال left ventricular failure، وأيضا ممكن يكون dark red، هنا ممكن أكو احتمالية للكارسينوما. بس نخلي ببالنا إذا خروج الدم صار مرة واحدة أثناء الكفينج يعني single event، ممكن راح يصير بسبب الفورس اوف كافينج اللي راح تؤدي إلى blood vessels to rupture. هذا هيك نوع ممكن نتعامل وياه داخل الصيدلية. ملاحظة سريعة رجاء ميزوا بين الهيموبتسيس اللي هو الكافينج بلاد والهيماتيمسيس اللي هو vomiting of blood. الأول له علاقة بالجهاز التنفسي، الثاني له علاقة بالGIT. 8، الchest pain أو الويزنج أو الشورتنس اوف بريث، هاي كلها علامات إلى الريفيرال. رقم 9، كحة بالليل تتكرر دائما أو نسميه persistent nocturnal cough خصوصا بالأطفال تحتاج إلى ريفيرال. رقم 10، المريض المصاب بالأسمة أو الربو نحتاج نسوي له أيضا ريفيرال. ليش؟ لأن ممكن الفيرال upper respiratory tract infection تكون هي trigger for acute asthmatic attack. رقم 11، الووبينج كاف بين قوسين بيرتوسز أو السؤال الديكي، ولو المفروض قلت نسب الإصابة بعد أخذ اللقاحات، لكن إذا شكينا بالحالة فلازم نسوي لها ريفيرال. طبعا الووبينج كاف جدا contagious، وأكثر شيء نخاف منه إذا صار بالأطفال أقل من سنة، لأن أساسا الإيروي مالتهم كلش تكون سموث. بالبداية راح تكون الأعراض تشبه الفيرال انفكشن العادية، يعني عنده رني نوز، كاف، فيفر، سنيزنج، لكن ورا فترة راح ندخل بالسكند فيز اوف انفكشن اللي هي الباروكسيزمز، اللي هو عبارة عن نوبات سعال شديدة جدا بحيث ما يبقى حتى هواء بالرئة، وبالتالي راح ينطيني الووبينج ساوند، يعني فشي يشبه هذا الصوت. في بعض الأحيان تستمر القحة إلى حد 10 أسابيع حتى. 12، الكروب يكون شائع عند الأطفال خصوصا في الرضع، المرض يبلش يشبه الكومن كولد لكن بعد يوم أو يومين يصير عند الإنفانت هارش باركينج كاف، يعني فشي يشبه هذا الصوت. أحيانا ممكن يكون مصحوب difficulty in breathing، وأيضا بالنسميه inspiratory stridor، أيضا يحتاج إلى ريفيرال. رقم 13، change in the nature of cough بالسموكرز عند المدخنين. بصورة عامة المدخنين يعانون من الكف، شو تنخاف في حال تغيرت النيشر، يعني صار more severe أو more productive، بالتالي لازم نسوي أيضا ريفيرال. ليش؟ لأن التدخين يرتبط بشكل كبير أو نعتبر ريسك فاكتور للCOPD وأيضا لللنج كانسر. رقم 14، drug induced cough
إذا شكينا سبب الكف هو السايد إفكت لدواء يستخدمه المريض كما في حال أدوية الأيس إنهبيترز، بالتالي لازم ريفيرال. ليش؟ لأن المريض ممكن يحتاج يغير إلى دواء آخر، وهذا هو شيء لازم الطبيب يسويه. بس مو ورا 10 سنين يتذكر الجسم يسوي القحة، لأن هيك نوع من السايد إفكت يطلع في وقت مبكر من استخدام العلاج، ممكن خلال أيام أو أشهر، وفي أحيان قليلة جدا ممكن بعد أكثر من سنة. رقم 15 failed medication، يعني أخذ المريض دواء، راهم على أعراض، استخدمه بطريقة صحيحة وأيضا لمدة كافية بدون أي تحسن، معناها لازم أيضا نسوي ريفيرال. ملاحظات أخيرة تخص الحالات اللي لازم نحولها على الطبيب وبشكل طارئ وسريع. المثال الأول هو مرض السل الرئوي أو التيوبركلوسيس التي بي. راح تكون البرزنتيشن عندي كرونيك كف، هيموبتسيس، ويت لوس، وكذلك كرونيك فيفر، وأيضا نايت سويتس. المثال الثاني هو left ventricular heart failure. المريض هنا راح يشكو من الكف with frothy sputum and orthopnea. شنو نقصد بالأورثوبنيا؟ يعني يختنق بس يتمدد ويرتاح شوية من يكون قاعد أو واقف، وغالبا ما تقعد القحة من النوم، ويكون أساسا عنده history of cardiovascular disease أو already heart failure عنده. من العلامات الأخرى المهمة اللي ممكن نلاحظها هو الأنكل edema. والسلام عليكم. الحسين صفار.